يعطيني حرية خليني ندوي، ولا طبع عليه passeport خليني نخوي. السلام عليكم اخوان، ندخل معكم موضوع مباشرة. عواشركم مبروك الاخوان. المهم جاي ندوي على داك الموضوع ديال لاكوس. حنا متفقين معكم، نوضتو الحرب العالمية ديال هذاك نص خريطة قطعوها، هذيك من حقنا حنا ندويو على الصحراء المغربية وعاش الملك، حيت بلادنا ما خاصهاش يقيسها حتى واحد ما يقيسها، يعني بلادنا غتبقى صحراء مغربية. حنا نساليو بهذا الموضوع. هذيك الضجة اللي درتو ديال لاكوست حنا سالينا منها وما سالاو ال défaut منها، هما قادو المشكل. علاش ما تجيوش ونوضو عاوتاني على الغلاء الاسعار؟ غير دخلوا شي اسواق وشوفوا بعينيكم شحال واصله دابا البطاطا، شحال دابا واصله المطيشه. حنا نمشيو غير بعيد، شوفوا غير البيض شحال داير. البيض داير 30 ريال. الدرويش شنو غيدير؟ اللي البيض ولات 30 ريال، المطيشه ولات 240. يكذب عليك كذب يقولك مطيشه ولات دايرة 120، ولا الا لقيتي مطيشه 120 تلقاها خامجه ولا تلقاها ما فيها ما يتشاف، حيتاش حشومه وعيب. نتوما درتو ضجه كبيرة على حاجة ديال الحوايج، على الحوايج، حاجة بسيطة ديال الحوايج. نوضتو الروينه، متفق معكم، نوضتو الروينه على الصحراء المغربية باش الخريطة كاع الدول خلاوها صحيحه ومشاو حتى المغرب وقطعوها، هذيك متفق معكم. حنا دابا في الاول قلتها، حنا سالينا ديك الموضوع. علاش ما تنوضوش عاوتاني نوضه على هاد الغلاء؟ علاش لا؟ يعني تزطمتو وتشجعتو باش تحاربوا هذيك لاكوست، علاش نتوما ما تحاربوش عاوتاني وتنوضوا نوضه على غلاء الاسعار؟ حنا باقي ما مزوجين ما والدين ما حتى حاجة، تنشوفوا غير الوالدين ديالنا. حنا الوالدين ديال اللي قلت لكم حنا نمشيو غير لوالدينا، حيت والدينا هما تيتقصحوا يعني باش يجيو يوكلونا وهادي وهادي، حيت كلشي فقير الا هادوك كبار كبار بحال ما نقولهاش اخوان، انا تنقولها ونعاود نقولها، حيتاش vraiment هادشي بزاف باش تجيو نتوما تدويو على حوايج وهي بصح. حنا نهضرو في ال logique ديال الهضرة، الصحراء المغربية وعاش الملك، يعني تنهضر في ال logique باش نشجعو وندويو على غلاء الاسعار. يعني واش نمشيو حنا غير الفلفله اللي ولا كانت ب2 دراهم حتى 3 دراهم، واش هي دابا ولات 240، ولات حتى 300 بعض المرات في رمضان؟ شنو غنقولو؟ هادشي غادي وتيطول، هادشي اللي غادي غادي وتيطول، يعني ماشي غادي غادي تيتنقص، غادي وتيطول. الخوت فيقو فيقو عيقو، راه لاكوست داروها لكم غير ضحية باش تبقاو تابعينهم وباش ينسيوكم في هادشي ديال غلاء الاسعار. وها نتوما وعقلوا وقولوا قالها مهدي 05، البيض غيوصل حتى 2 دراهم، البيض غيوصل حتى 2 دراهم. وعقلوا، حشومه وعيب هادشي اللي تابعين خوا الخاوي، اللي داير روتين يومي، ها اللي داير الحماق، اللي داير الشوهه، تتشجعوه تطلعوه. انا ما نهضرش عليا انا كاع، انا تنقول لكم المروك افيقوا، المروك راه البلاد غادا في الخسران، حيت الا ما حنا ولادها ما تشجعناش ودوينا على حقنا راه حتى واحد ما غيجي ويدق عليك ويعطيك قفة. الاخوان حنا دابا دويت معكم في ال logique، حيتاش دابا نديرو شوهه، ندير شي لبسه ولا شي حاجة نخربقوها. كلشي غيطلع يبقى طا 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 طا. لا، حنا الصحراء مغربيه، و vraiment الصحراء مغربية وعاش الملك، ولكن حشومه هاد الشيء اللي درتو. ولكن هانتوما غتصنتو مزيان في رمضان، غتفطروا مزيان في رمضان. حنا ماشي جايعين في رمضان، حنا تنعبدو الله سبحان الله تعالى. OK اخوان، حنا حاربنا هذاك ديال la Corse، غنحاربو حتى هذيك غير الاسعار باش نكون معكم logique. هادشي اللي كاين هاد الساعه. اللي بغى يتفق معايا غيدير like في الفيديو. دويو نتوما على غلاء الاسعار، وبلا ما نطول الهضرة بزاف الاخوان، حيت الهضرة بزاف تجبد بزاف المشاكل، وانا ما قاد على مشاكل، حيت انا غير ضرني خاطري، حيت انا عندي لبسه ديال لاكوس هي عليا، حتى انا غنشجع وندير فيديو ونقطعها وهادي ها والمروك. واش نتوما بعقلكم ولا عندكم شي fusible محروق ولا شنو؟ باش تبعوا الخوا الخاوي ديال اللباس ديال الزبل. راه قلتها في الاول، قلت لكم متفق معكم ما يقيسوش ال drapeau المغرب، drapeau المغرب ما يقيسوش. هو يعني درتو هجمة على شركة لاكوست وديروا هجمة على هاد الشيء اللي واقع دابا. خباك الحوت شحال يولي دابا في السردين اللي كان عزيز علينا في رمضان، تنديرو شوايه، وهذا العالم كحل شحال غيولي من 600 1000 ريال. انا مي فهمتوني. انا عارف هاد الفيديو ما غيطلعش في les vues وما بنادم ما غيشجعنيش باش نجي ندوي على هاد المرض اللي شايفينه حنا في هاد العالم الكحل. راه قالوها، يعطيني حرية خليني ندوي، ولا طبع عليه passeport خليني نخوي. OK، يعني يعطيني حرية خليني ندوي، نعبر على بحال تقولوا نتوما عبر على الكلاخ ديالك. اعطيني نعبر على الكلاخ ديالي وطبع لي passeport ولا خليني نخوي. هذا العالم ديال الكوارث، وانتم غتسمعوا في رمضان. تشاو المروك، بقاو تابعين ليا اللباس المروك، واخا يلا بقاو تابعين ليا اللباس، حيت اللباس هو اللي غيعزيكم، هو اللي غديكم، هو اللي غيطور لكم حياتكم من هنا للوقت. خبركم من هنا للوقت، من 2026 ولا 25، الا بقينا في الحياة. الله دير امك الا بقيتي دخلتي قفة تعشي بها وليداتك ولا شي حاجه، راه ما يبقاش الزواج في هذا المغرب، ما يبقاش الزواج. واحدة واخا تقول لك راه نعيش معاك غير بالخبز والماء، الخبز والماء انت كاينيدي بقات عايشه مع كاينيدي. انا علاش الشيطان؟ ها المروك، نتوما فيقوا فيقوا، ها المروك. انا جيت دويت، جيت عبرت على الكلاخ ديالي، ولكن تصنتوا على دقتكم. تشاو، تلاقاو فيديو الجاي، تهلاو.